السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي بالفرنسي. اليوم ما شاء الله غادي نهضروا على اهم المواقع والقنوات وكذلك التطبيقات اللي ممكن انكم تتعلموا منهم اللغه الفرنسيه. ما غاديش نطول عليكم وندوز لاول موقع اللي هو apprendre.tv5.com tv5monde.com اللي هو هذا. فوالا غادي ندخلوا له، غير غادي نشوفوه bien sûr. Voilà. هنا شنو عندي A1. هاد المستوى الاول. غادي نهبط وغادي يعطيني فيغ لو تيست، اجراء الاختبار. غادي ندير الاختبار ديالي في هاد لا لونغ هادي. نوريكم شنو كيعطي في الاختبار. دونك كيعطيك استمع الى اقتراحات الاربعه واختار الاجابه الصحيحه. ممكن انكم تحولوا الموقع للفرنسيه احسن. انا ما عرفتش كيفاش رجع لي دابا بالعربيه، ولكن هو نورمالمون بالفرنسي خاصو يكون. دونك كتسمع لونجسترمون وكتختار الاجابه الصحيحه وكدوز للسؤال الاخر وانت غادي. بغيتي توقف الاختبار كتوقفو، ولكن من الاحسن دوز الاختبار باش كتبدا تعرف النيفو ديالك فين كاين وتكمل مع الموقع وتقرا فيه. الاشاره هذا الموقع راه غراتوي، دونك كتحتاج غير الكونيكسيون وكتقرا فيه وكتعلم بيان سور. غادي ندوزو للموقع الثاني اللي هو بونجور دو فرانس. دونك غادي نكتب فوالا بونجور دو فرانس. فوالا هو ديجا كاين عندي bonjourdefrance.com. غادي نتسناو التيليشارجمون. فوالا غادي ندير كومونسي. غادي نبدا. اون فوا درت كومونسي عطاني هاد الكومبريهنسيون ايتترا. دونك انا هادشي ما غاديش نديها فيه حيت ما غاديش نقراه. دونك غادي ندوز ندير التيست. انا اللي كيهمني خصني نعرف التيست. دونك خصني نتيستي راسي في بزاف ديال الحوايج. هنا عطينا غرامير فرونسيز، عطينا فوكابولير فرونسيز، وعطينا كومبريهنسيون. غير بالنسبه لي ما كيعرفوش هاد A1 A2 B1 B2 C ايتترا. دونك هادو سو سون دي نيفو. A1 كتعني انك مبتدئ، A2 اليمونتير، B1 انترميديير دونك متوسط، B2 كتكون افونسي يعني هذا، و اكسبير كتكون صافي اكسبير في الدومين. B2 كتكون افونسي و C1 كتكون اكسبير ايتترا. دونك هادو سو سون دي نيفو. حنا حيت غير بادين غادي غير نجربو نشوفو التيست كي داير. دونك غادي نديرو غرامير فرونسيز وغادي نختارو A1. ملي غادي نديرو A1 شنو غيعطينا؟ غيدينا نيشان باش نديرو التيست. دونك غادي نهبطو فيت لي تيست لو تيست دو نيفو دو فرونسي ايسي. فوالا دونك غادي نديرو التيست. نوريكم التيست كي داير. دونك فيه دو نيفو حتى هاد التيست هذا، واخا A1 فيه الاول والثاني. دونك غنختاروا الاول غنشوفوه ديماري لو تيست. التيست على هاد الشكل هذا كيعطيك الكسائم، يعني سؤال يعني اختيار من متعدد. فوالا دونك هادشي اللي كيعطينا هنا في الاول il David il est et il est etc. Donc il s'appelle David, il est français et il est médecin. هذه هي لا ريبونس. غادي نرجعو باش نشوفو الموقع الاخر. ديجا شفنا الموقع الاول، هذا الموقع الثاني. دونك هاد المواقع بجوج راهم فابور، ما كتخلص والو. دونك كتقرا فابور، كتدير تيست فابور اي كتشوف داكشي فابور، و بيان سور كتستافد بزاف. مهمين بزاف هاد لي دو فوالا هاد لي دو سيت. غادي نمشيو ليوتيوب باش نشوفوا القنوات اللي فوالا. غادي نشوفوا فوالا. دونك غادي نمشيو هنايا. غادي نتسناو شويه. فوالا عندي جوج قنوات اللي ممكن انك تتعلم فيهم فرنسي واللي زوينين بزاف. القناه الاولى سميتها
français avec Pierre. français avec Pierre. الوغ هاد القناه زوينه بزاف، كتعلم فيها علاش، لان بيير سان فرونسي وكتعلم من لي فرونسي، دونك كتعلم اللغه من الناس ديالها، من لي لوكوتور ناتيف. دونك هنا غادي تستافد بزاف، وممكن انك تسجل معاه في جوجل، تمشي تقلب على الموقع ديالو في جوجل وتسجل معاه، كيصيفط لك لي لوسون في الجيميل ديالك وكيوصلوك لي لوسون حتى للجيميل، وكتقرا وكتسمع دي زونجسترمون ou des questions etc. وعندنا فرونسي اوتنتيك اللي هي القناه الثانيه. فوالا غادي نشوفوها. دونك هي هادي فرونسي اوتنتيك، و حتى هادي لا ميم شوز. دونك ممكن تسجل معاه ويصيفط لك لي كور في الجيميل ديالك. وحاجه اخرى تفكرتها يلاه دابا، اللي هي اون فيت اللي هو واحد الرسوم اللي كنتفرج فيه انا، بيتيت تكونوا تفرجتوا فيه اون انجلي ولا اون عرب، مي انا كتفرج به بالفرنسي. علاش؟ لانه زوين بزاف، زوين بزاف، كيعلم بزاف الحوايج كايو اون فرونسي. دونك هو هذا وفيت هو هذا الرسوم زوين. دونك كل مره كيحطك في بلاصه وكتعلم فوكابولير جداد اللي اون رابور مع داك الكونتكست هذاك. مره في التيران بحال هنايا لا بيسين، هنايا فوالا هنايا البارك. كاين شي مرات في الدار، شي مرات في لا كويزين. دونك كتعلم الفوكابولير مزيان على حقه طريقه، ومفيد بزاف. انا كنتفرج له كيعجبني. المهم الا كنتو بغيتو تاخذوا فوكابولير جديد وتفرجوا، وكانت لا استراتيجي دابرونتيساج ديالكم هي انكم تعلموا يعني كنتو اوديو فيزوال بزاف. دونك هذه راها طريقه زوينه باش تعلموا اللغه الفرنسيه، ولكن ماشي بوحدها. دونك ما كافياش، خصكم يعني المواقع، القنوات دونك خصكم تعلموا من بزاف ديال المصادر. واهم المصادر هما هادو اللي انا مجرباهم واستفدت منهم، وبغيت بغيت نبارطاجيهم معكم. الوغ سالينا من يوتيوب غادي ندوزو لي زابليكاسيون. فوالا الوغ غادي نمشي للبلاي ستور. الوغ هنا كاينين لي زابليكاسيون اللي ممكن انكم تستافدوا منهم. كاينه ديولينغو. الوغ ديولينغو فوالا. الوغ هادي الوغ ديولينغو تعلم اللغه الانجليزيه ولغات اخرى مجانا. كتيليشارجيه، كتسجل فيه وكتختار اللغه اللي بغيتي، وممكن تقرا 2 لونغ ولا 3 لونغ في نفس لابليكاسيون. ما كاينش مشكل في ديولينغو. كتاكتيفي هذه تقراها وكتبقى في النيفو اللي وقفتي فيه وتدوز الاخرى وانت غادي. وكاين لابليكاسيون الثانيه اللي هي فوالا اللي هي ميمورايز. الوغ الشاشه فوالا تعلم اللغات هي هذه اللي طلعت هنا صفراء. وكاين فوالا كاين بابيل. حتى هي دي لون اسباني مور لانجويج. كاين موزا لينغوا حتى هادي ابليكاسيون غنشوفو كي دايره. فوالا الفرنش فري دونك كونفرسيشن فوكابولير ايتترا. وكاين عندنا بو سو فرونسي، تعلم التحدث باللغه الفرنسيه. دونك هادو كلهم دي زابليكاسيون اللي ممكن انكم تستافدوا فيهم. والترتيب اللي عطيتكم مهم غير بالنسبه لهاد لي زابليكاسيون هادو. الوغ كاين فيهم اللي كيخدم بلا تراديكسيون. دونك لا تراديكسيون من اللغه الام الفرنسيه. هذه هي الحاجه اللي كنظن شويه زعما ما كومون انا كيعجبني نتعلم اللغه الفرنسيه بالفرنسيه واللونجلي باللونجلي، يعني باش نتعلم بالدارجه. وهذه شي شويه طويله فوالا. هذا ما كان. يلا بون كوراج ا تو الموند اي ميرسي.